ثلوج في الشمال وتساقط الأمطار متفرقة في أنحاء البلاد. أهلا وسهلا متابعي الكرام مشاهدي قناة خبر عاجل. في البداية أخواني أخواتي لا تنسون الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل شيء جديد أولا بأول، وقم بدعم المقطع بلايك إذا تكرمت، وبسم الله نبدأ. يتوقع بعد مشيئة الله تعالى تساقط أمطار متجمدة في مدينة دهوق، وقد تشهد المدينة مزيجا من المطر والثلوج، وتساقط زخات من الأمطار المتفرقة في نينوى وكركوك ومحافظة إربيل، وتساقط للأمطار الخفيفة والمتوسطة تكون غزيرة أحيانا في السليمانية، وتساقط للثلوج الخفيفة والمتوسطة بشكل متقطع على المرتفعات والمناطق الجبلية التي يزداد ارتفاعها عن 1100 متر شمالا. والطقس غائم غالبا إلى غائم وملبد بالغيوم في عموم أنحاء الوسط والجنوبية من العراق، والفرص مهيئة لزخات من الأمطار في صلاح الدين وربما شمال شرقي بغداد مع احتمال تشكل ضباب خفيف. سنوافيكم في باقي التفاصيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.